راح امسح اللعبة. روح هذا سوق شباب قرب له. اي والله. إيه. بس ترى بالكم شباب بس كانوا مهيمين عليه، فمعناه اكو team. خلينا نموت. اي team team team. عندي سالفة. قربت ياسر، ما اقدر ارجع anymore. Down واحد، بس واحد يساعدني. طارع علاق. يعني تقربت، I involved enough، ما قدرت. انا همتت. واحد finish ترى، بقوا بس اثنين. حلوة. لهيته، خليت ياسر. شنو؟ ما ادري منين انضربت. خرب دينه. منها؟ شاكر رجعنا بسرعة. بس دقيقة، خليه يرجعنا شاكر. اي والله، ها يمكن عندي جولات. ها لا close. حلوة شاكر. حلو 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 حلو. حنرجع له ذاك مو؟ لا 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 لا، ليش اسلحتنا؟ اكو اسلحة هنا، تعال. مو ال team تدري وين الشيس مال دروعه؟ اكو team شباب ترى، دير بالكم لا تأمنون كلش. Team هنا. على ايش يا شباب؟ انا خايف من الاسلحة. لا اثر علاقة مال دروعه. الشرط. لا انا اشرت، حوالي ما عندك. عندي baby. بس دقيقة. انا ما اقدر ارجع اخذ اسلحتي. لا هلا شفتني بالقناص؟ والله بطل. نقذتني طبعا انت، نقذتني نقذة خرافية. لا team. هو هذا كان يضرب عليه. انت تخبل. خرا ما تاكل يا ياسر منا عالجنا اياهم. اثنين؟ اشرت لك اشارة خضراء. ما ادري اشوفهم كلش الغاز. الغاز راح يدفعنا خارج البيت؟ طيزي. ايه. خراب الكواد. بابا DMR قد قوي. قرب انه طبعا. كنت اخطى هذا اللي هناك. بسرعة. شلون راح نتحرك؟ انا تحركت، ما عندي غير حل. هذا اللي هناك قدام الشباب. اكو فوقك ياسر هذا ال team. الله شو اسوي؟ يعطيني حل ثاني، شلون انزل؟ شلون اتحرك؟ هذا امن مكان حاليا. ليش نروح بهذا البيت؟ فوت البيت، وانا شنو راح ينزلون هم الغاز حينزلون علينا. Team واحد وقعته. اصبر شاكر، اصبر اصبر اصبر. اصبر بس شاكر. على كيفكم. خرب ربك. كنت فوقاي ثلاثة. مشكلة انا ما اقدر بعد اجيكم، خسرت. وقعت واحد. وحش. بقى بس واحد. ما يحتاج اجيكم، عندي ثقة. Team wipe. يا خالد. لا عمي والله سوينا بالدنيا، والله مفلس وقتلته. لك شنو فلويند سوينا اليوم؟ ما تقول لي سوينا. كلش خوش kills كلهم. ما بقى احد شباب، شوي يحافظونا على ارواح. خرب بال pocket لويز اذا صدق. واحد وقعته هنا. لا ياسر. هذا DMR غير قوي. احاول عليه. مو قوي، زبالة، اكو فرق. اخذ ال claymore. فوقها هنا. ليش ما جيت ويانا؟ دائرة يمنا. اني على دائرة يمنا. بس واحد. والدائرة يمنا. ايه هو بالبيت، ادري بيه بالبيت. دائرة ويانا، كل شي ما علينا. وخر علاقة عني، ايش فيك؟ وخرت والله. ياسر تعال خلينا نضحك عليه. لا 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 شباب. Finish هو حلوة حلوة حلوة. النهاية عظيمة. Yes. تبع الجانب مالتي.